الناس معذبين في هذا المركز اللي كانوا فيه. كان عندهم deux points، كتعرف deux points في 15 ماتش ماشي صعيب ترجع، mais الحمد لله جاو دراري وتعاوننا وتضاربنا، وكان عندنا واحد الامل وكان عندنا واحد الارادة وكان عندنا واحد الرغبه. ولكن انا لحد الان ما نقول لك بغيت نفرح وما ما عرفتش. باش تكون عندك جوج نقاط وترجع وتصوفي وباقي ماتش، راه الحمد لله ونشكروه. ما نساوش المدرب ولا الادارة ولا الناس جنود الخفاء اللي تما كانوا كيعاونونا، ولا سيد الوالي اللي عاوننا بنفسه. وكنقول طنجه ديما غادا تبقى كبيره، وثاني فرقه لعبت فيها في المغرب غتبقى ديما عزيزه عليا. شنو التحدي اللي كان عندك هذا العام محسن؟ هو التحديات تبقى première division، ما طيحش سميتي، حيت لا انا لا اللعابه اللي جاو كان عندنا تحدي هو هذا، اننا خصنا نصوفيو الفرقه، والحمد لله بقدره ربي صوفيناها. الحمد لله يا ربي، والله يعني sensation ما تقدرش تحس شحال رانا فرحانين.